بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك يا حكم تعاليت يا حكيم. سبحانك يا معطي تعاليت يا مانع. سبحانك يا ضار تعاليت يا نافع. سبحانك يا رب تعاليت يا حق يا حي. سبحانك يا مجيب تعاليت يا حسيب. سبحانك يا عادل تعاليت يا فاصل. سبحانك يا لطيف تعاليت يا شريف. سبحانك يا ماجد تعاليت يا واجد. سبحانك يا عفو تعاليت يا منتقم. سبحانك يا واسع تعاليت يا موسع. سبحانك يا رؤوف تعاليت يا عطوف. سبحانك يا مقيت تعاليت يا محيط. سبحانك يا وكيل تعاليت يا عدل. سبحانك يا مبين تعاليت يا متين. سبحانك يا نصير تعاليت يا ناصر. سبحانك يا صبور تعاليت يا صابر. سبحانك يا سبحان تعاليت يا ديان. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. الحمد لله الذي عرفني نفسه ولم يتركني عميان القلب. الحمد لله الذي جعلني من أمة محمد صلى الله عليه وآله. الحمد لله الذي جعل رزقي في يديه ولم يجعل رزقي في أيدي الناس. الحمد لله الذي ستر ذنوبي وعيوبي ولم يفضحني بين الخلائق. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله بالغدو والآصال. سبحان الله بالعشي والإبكار. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. لا إله إلا الله. سبحان الغني المعجز. لا إله إلا الله. سبحان الغني القديم. لا إله إلا الله. سبحان الحق المبين. لا إله إلا الله. سبحان الرحيم الغفار. لا إله إلا الله. سبحان المالك الملك. لا إله إلا الله. آدم صفي الله. لا إله إلا الله. نوح نجي الله. لا إله إلا الله. إبراهيم
إبراهيم خليل الله. لا إله إلا الله إسماعيل ذبيح الله. لا إله إلا الله موسى كليم الله. لا إله إلا الله داود خليفة الله. لا إله إلا الله عيسى روح الله. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر. اللهم رب الناس مذهب البأس اشف أنت الشافي لا شافي إلا أنت شفاء لا يغادر سقما. اللهم عافني في جسدي وعافني في بصري واجعله الوارث مني. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. اللهم اهدني فيمن هديت وعافني فيمن عافيت وتولني فيمن توليت وبارك لي فيما أعطيت وقني شر ما قضيت. إنك تقضي ولا يقضى عليك وإنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اجعلني فرجا ومخرجا وارزقني خيرا من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد.